هذه les barres c'est comptant Bluetooth. هذه كي تجي démarrer بها طلع على suspension، كيما كي يوليو signal هذم في 6 عرفها بلي راه طلعت. وكي تجي تخدم البز هادي وهادو زوج، هبط suspension كيما هاك راه تهبط. هبط l'avant، بعد هبط l'arrière. هذه l'appareil تاع بلوتوث تاعها ساهله ساهله. مانيش نهضر على اللي يقروتي على بالي يجي ساهل، على واحد اول خطره يحكمها كيما انا اول خطره جيت نحكمها ما كنتش نعرف لها. من بعد دير هذه l'axe تاع l'essieu، هادي هاي كيما قلت l'axe. من بعد تحكم هادي تنحى بزوج يدين، تجي لهادي تزيد l'accélérateur، هادي تمسها منها هاي وينه من هادي منا، بس خطرة واحدة برك l'accélérateur. هادي تنقص تخرج بال F1. Oui راه تبدل الراي، نرجعو l'appareil هذه بلاصتها، فهمت. طلع ال suspension، انا راح نديبلاصو لواحد البلاصه، نحو l'axe هذا قبل، من بعد طلع ال suspension. كيما هاك خلاص هاي frein. من بعد دير D، عفس على ال frein. مليحة هكذا.